حاجي محمد، رئيس مكتب الأكاديمية الوطنية لترقية المجتمع المدني وتعزيز الوحدة الوطنية. اليوم رانا متواجدين في بلدية قرطوفة، بالضبط في الطريق الفرعي الرابط بين تامدة ودليلي. كاين هذا الطريق في حوالي 20 سكن ريفي استفادوا من الريفي، ولكن التنمية حبست، العجلة تاع التنمية حبست. لازم له الريفي به واحد يستقر وبه يتهنى، يليق له الكهرباء، الماء، الواسمو. الناس اللي هنا قال لك رانا مزيرين في الكهرباء، جيبوا لنا كهرباء. ومستثمرين ما مش استثمار من عند الدوله، ولكن مستثمرين بالاتعاب تاعهم وبالمال تاعهم. ما همش مستفادين من استثمار من عند الدوله، ولكن عندهم هكا قدرات، على حسب القدرات تاعهم مستثمرين. المشكلة تاعهم انها الكهرباء ما كاش، وقال لك المازوت ما تقناش نشرو المازوت وباه ندير بحيرة ولا في الليل ولادي يقرا ولا. المهم يليق له الكهرباء باه يعيش حياة كي الناس. السلام عليكم. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، نحن سكان ولاية تيارت، بلدية قرطوفة، قرية تامدة، نعاني من مشكلة الكهرباء الريفية. أنا في 5 سنين ولا 6 فايت كبروا جدودنا هنايا، هنا بلا ضوء، عندنا دراري صغار يقراو. ناشد السلطات المحلية بالكهرباء، أنا باغي نخدموا، عندنا ال poteau راه في البلاد، طيب تقول راه حدا الدار، ما كانش حتى 50 متر ولا 60 متر. انا قاعدين هنا، الرئيس البلدية قال لك روحوا سونلغاز، رحنا سونلغاز ما كاش. رانا نديروا في كل كما قال لك كل اجراءات باه يوصلنا كهرباء. راه عندنا دراري صغار، راه كي يطيح الليل ما يسيبوش علاش يقراو، يقراو بالشمعة. شد سيادة الوالي باه يشوف لنا في اقرب وقت، رانا مغبونين بزاف. كيما عندنا الطريق، عندنا transport تاع دراري المدرسة، كاين كل شيء، خاصنا كهرباء. الغاز رانا نجيبوه، الماء رانا نجيبوه، خاصنا كهرباء. هاي الكهرباء اللي ما كاينش كيفاش تجيبوها، كون كاين كيفاش نجيبوها كل حقنا. كيما انني نعاني من المازوت، يعني ملينا من المازوت، جيب عاود واسي. دوك في اطار باه دير 10 قطارات تسقيها مريح، تسيب روحك تبريكولي، لازم الموتور خسر، عاود جي عاود روح. وفي نفس الوقت نحوسوا الكهرباء باش نثبتوا في بلايص، نحوسوا نخرجوا برا، نحوسوا نخدموا. الجماعة هذو راه عندهم عام اللي فات، انا راه في 7 سنين، كل يوم نشوفوا قبالي 200 متر نشوف الضوء، كل يوم نشوف الضوء، وانا ما عنديش الضوء. علاه؟ نحوسوا على الضوء، ما نديروا حتى بالبلاء ولا مشاكل، نعطونا الضوء. رانا هنا بالك هنا في تامدا كاين قريب 37 خيمة بلا ضوء، فايت كاع عليها الضوء. عنده دراري صغار، هذا جاري فاني يحوس يدير ولادو هنا ويسكن، لاني ساكن هاك على الزنق وني حامد ربي، بصح نحوس نخدم. نطلبوا من السيد الوالي يعني يبعث لنا لجنه. راه عندنا مجتمع مدني الحمد لله راه ينشط، بصح الله غالب ويد واحدة ما تصفى، اللي تعاونونا. والسلام عليكم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سيد الأزرق محمد، ممثل عائلة الأزرق هنايا، أحد العائلات ال12 المحتاجة للكهرباء الريفية. نناشد السلطات المختصة باحتياجنا للكهرباء الريفية هذه اللي رانا نخلصوا، لخاطرش ما طرقنا كل الأبواب وكل واحد يقيسنا الواحد. وصلنا لهم كاع سونلغاز، كافة اللجان هذو. لحد الان رانا في كذا في شحال من سنة ما استفدناش من الكهرباء. نناشد السيد الوالي النظر في قضيتنا هذه واحتياجنا هذا، ونطلبوا ان شاء الله يوقفوا معنا ويوفروا لنا هذه الكهرباء الريفيه، لخاطرش رانا نضرينا بزاف وفشلنا، عينا نخدموا، خدمنا les hangars، خدمنا الفلاحه، خدمنا الشجره، خدمناها كيما هذا l'hangar تاعها خدمنا فيه الدجاج. من ما توفرش الكهرباء الريفية حتى الخدامه حنا ما طقنا، خدامه بغاو يسكنوا وحنا ما طقنا نسكنوا بولادنا هنا يقراو على الشمعه. وفاني ما خاصنا لا استثمار لا والو، نخدموا بدراهمنا الحمد لله، سيلا خاصنا غير الكهرباء الريفية برك. بسم الله الرحمن الرحيم. بالجليل احمد، المزرعة تاعي هاي وينه، وراني هنايا، هي السكنة اللي هنايا راني خاسر عليها بالك 400 مليون ولا 500 مليون. ها هي وينه راهي بلا ضوء، راه عندي 4 سنين هنا نحوس نستثمر ونخدم والكهرباء مكاش. نطلبوا من سيدي الوالي يعاوننا في الكهرباء، راه ال poteau راه فايت منا بالك راه بي واحد 100 متر والضوء مكاش عندنا. كي نروحوا ندخلوا هنايا للبلديه نقول لهم اودي الجماعة اللي راهم فايتين منا عندهم الضوء، احنا ما عندناش الضوء. يقول لك اودي يا جماعة هذوك عندهم استثمار، احنا ما كاش استثمار هنا. ها هو مش استثمار، هاي سكنه هنا بلا ضوء، راني باني هنايا، ها les hangars هنا عندي 4 سنين نحوس نخدم ونحوس نسقي ما كاش الكهرباء. ها ال matériel عندي كاع كلشي تاع الفلاحة كاع نخدم به ما كاش. نطلبوا من سيد الولي يوفرنا الكهرباء. بن علي الحسين، بسم الله الرحمن الرحيم. احنا مستثمر في الشيخ الميلود، رانا هنايا دايرين هنايا الصقرة ودايرين الزوايل البقري هنايا، ورانا لا ضوء لا حيه. رانا في الليل نباتو قاعدين هنا في الليل، وراه خاصنا ضوء سيد الوالي. احنا هذا اللي نطلبوا منك، احنا ما خصنا حتى والو. الماء رانا نقلوا ب60، لا لا، خصنا الضوء يلحقنا برك اللي في الليل رانا نخافوا، نباتو قاعدين ونباتو في الليل خايفين. والسلام عليكم، هذا اللي نقولوه احنا سيد الرئيس.